السلام عليكم. صفتي أم التلميذ آدم عاطف بمجموعة مدارس صفدي. نشارككم رأيي في المؤسسة وعلاش اختاريتها. هو الصراحة الاختيار كان صدفة، لأن المؤسسة كانت في البداية ما عنديش عليها فكرة. توكلت على الله ومشيت، لقيت استقبال زوين، لقيت فضاء زوين، ارتاحيت، سجلت ولدي والتحق بالمؤسسة والحمد لله ما ندمتش. كل شيء كان عند حسن الظن. أطر في المستوى، إدارة ديما حاضرة وراهن الإشارة، باب النقاش ديما مفتوح، وهذا اللي كنشوفه أنا صراحة من أساسيات النجاح، لأنك كتلقى اللي يسمعك، كتلقى مع من تناقش. إلا عندك فكرة وبغيتي تطرحها كتلقى مع من وكتلقى تجاوب الحمد لله. ومستوى ديال ولدي راضية عليه، عاجبني الحال، فرحانة به الحمد لله. وهذه المناسبة كنغتنم الفرصة وكنشكر الأطر كاملين بدون استثناء، وعلى رأسهم السيد المدير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأم ديال يحيى ناديني، تلميذ بالمستوى الثاني ابتدائي بمجموعة مدارس الصفدي. كأم التلميذ يحيى أنا الحمد لله راضية جدا على المستوى ديال المدرسة. الحمد لله ملي كنشوف انا ولدي مثلا في المستوى الثاني كيقرا القراءه، يعني الحمد لله كيقرا لا ليكتور، كيجيب واحد الحصيله معاه، واحد الافكار معاه، الحمد لله. ما غاديش نطمعوا في شي حاجه كثار. هذا المستوى اللي فيه ولدي ناهيك عن اولاد الاخرين، المهم هذا الشيء اللي فيه ولدي انا راضيه عليه الحمد لله والشكر لله. وهذا الشيء كله بالمجهود ديال تبارك الله الاطر التربويه في المؤسسه، مجهود ديال الاداره اللي كتكون يعني كتكون ديما معك، يعني فيما كتستفسري على شي حاجه او كتسولي على شي حاجه كتلقاي الاداره معك، كتلقاي المعلمات معك. هذا فضل من الله، كنشكرهم جزيل الشكر وكنتمنى الاستمراريه لمجموعه مدارس الصفدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا تقدم لكم بالتهاني بمناسبة حلول شهر رمضان المبارك. الله يجعله علينا وعليكم إن شاء الله بالصحة والسلامة والعافية والمغفرة، وتقبل الله منا ومنكم ومن سائر المسلمين ويرفع عنا وعنكم هذا البلاء. كما أخبرتني رميساء عن سبب اختيار مدرسة الصفدي، هو 3 عوامل هي رئيسية. العامل الأول هو العامل التربوي والبيداغوجي، والعامل الثاني هو القرب من البيت، والعامل الثالث هو حكم من المدرسة جديدة. والسبب ديال اختياري المدرسة كان صدفة من الالتقاء بالسيد المدير اللي قدم لي المدرسة في عجالة، وكنت مقتنع لأنه كانت عندي من قبل خلفية كونت عن المدرسة، والحمد لله كان ذاك التصور وداك التخمين كان كله في محله، لأنه بدأت تنعكس الحمد لله النتائج الإيجابية في التكوين ديال رميساء وإبراهيم الحمد لله مقارنة مع المدارس السابقة. وهذا بفضل الله ثم بتضافر الجهود ديال كافة الأطر التربوية اللي في المدرسة. تتمنى لكم إن شاء الله بحول الله مسار مهني موفق، ويعينكم الله سبحانه وتعالى على هذه الرسالة، ويوفقنا جميعا لما يحب ويرضى، وشكرا. Bonsoir, je suis M. Mansouri, père et tuteur de l'élève Dua Mansouri au B6. Je puis affirmer que j'ai opté à inscrire ma fille au sein du groupe scolaire Safdi privé à El Jadida pour plusieurs raisons. De prime abord, l'organisation et l'équipement de l'établissement qui sont exemplaires. Deuxièmement, le staff administratif et éducatif qui sont de haut niveau. Troisièmement et surtout, l'effort fourni par la maîtresse de français nommée Zhor, qui a bien fait preuve d'abnégation, de persévérance et de sacrifice au profit des petits écoliers. Et il y a bien d'autres raisons que je ne peux pas cerner faute d'insuffisance de temps. Enfin, je tiens à vous remercier infiniment pour votre soutien et votre veillance.
السلام عليكم. أنا أم تلميذة كنزة في تناصي مستوى الرابع، وتلميذة جينا في تناصي لا موين بريسكولير. الشيء اللي خلانا نختاروا هذه المدرسة هو السمعة الزوينة ديالها وديال الأطر التربوية، كيتعاملوا معاملة زوينة مع التلاميذ ديالنا، والحمد لله غاديين في تطور مزيان. خصوصا بالنسبة للصغيرة أنا دخلتها أصلا في الدورة الثانية، وما شاء الله ما شاء الله غادية من داك الشيء صراحة في التواصل سواء باللغة العربية أو باللغة الأجنبية الأولى. الحمد لله يعني بالنسبة للكنزة اللي في الرابع يعني الحمد لله ما عندهاش حتى شي مشكل في أي مادة. الأستاذات ديالها الله يجازيهم يعني كيبذلوا مجهود كبير كبير وغادي معاهم على أحسن ما يرام. يعني الحمد لله ما عندناش مشكل، وكنتمنى المدرسة تزيد القدام بإذن الله، والله ييسر لهم. وكنشكرهم كاملين على التمارين اللي كيضربوا، هادشي راه ما ساهلش مع الوليدات الصغار، ونتمنوا لهم المزيد من العطاء والله يعاونهم كاملين. السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للرأي ديالي في المؤسسة، حاليا راضية تمام الرضا على المستوى اللي فيه بنتي من جميع الجهات، زعما لا بالنسبة للعربية لا بالنسبة للفرنسية بالنسبة للرياضيات. كتلقى جميع الأساسيات في القسم. مني كنجي كنراجع معها في الدار كنلقاها يعني ضابطة، كنبغي نثبت ليها شي حاجة في العقل ديالها كنلقاها يعني واخدة أساسيات، كتجاوب معايا، كنعرف باللي كاين مجهود في القسم، يعني تقريبا أكثر من 50% واخداه في القسم. داكشي اللي كيبقى في الدار كيبقى غير شي حاجة بسيطة، كتكون واخدة جميع الأساسيات في القسم. السبب ديال اختيار المؤسسة فاش توجهت لها صراحة ما كانش عندي شي سبب معين او لا تجربة او لا حتى حاجه، حيت بدينا مع المؤسسه في البدايات ديالها، يعني ما سامعاش عليها من شي احد اخر. توكلنا على الله ودخلناها يعني كمغامره في المدرسه. من بعد الحمد لله لقينا انها من الاختيار ديالنا ما كان صائب. ما ندمناش لحد الساعه، ما ندمناش. والأكثر من ذلك أن حتى ملي كيكونوا شي أخطاء أو شي هفوات أو شي حاجة ما عجبتناش على المدرسة كنمشي وكنشكيو عليها، كتكون استجابة فورية، يعني ما كيكونش شي تأخير أو لا. يعني من الأسبوع الأول كنلمسوا التغيير، كنلمسوا أن كاين مجهود تخدم على داك الآراء ديالنا. الحمد لله يعني لحد الساعة راضية عليها. Bonjour, c'est le papa de Sholok. En général, l'école Safdi est petite et belle l'école. Et la meilleure chose à l'intérieur est son personnel qui se distingue par la compétence pédagogique des enseignantes, ce qui est évident dans le niveau des élèves. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك إن شاء الله بالصحة والعافية لجميع العاملين بمؤسسة الصفدي الخاصة، لا بالنسبة للأطر التربوية ولا بالنسبة للأطر الإدارية. بالنسبة للسؤال ديال اختياري لمدرسة الصفدي، فهي قريبة مني للسكن، زائد أنني كنحس فيها أن فيها الأمان، والابن ديالي حتى هو كنحس بأنه مرتاح فيها، إضافة إلى المستوى ديال الابن ديالي يعني دائما في تحسن، وهذا بفضل المجهودات اللي كتقوم بها مثلا الاطر الاداريه والاطر التربويه، ومزيدا من التوفيق، وان شاء الله يدخل عليكم رمضان بالصحه والعافيه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. رمضان كريم وكل عام وانتم بالف خير. معكم والده التلميذ محمد العسري. صراحه ما جعلني اختار مؤسسه الصفدي عن باقي المؤسسات هو قربها من المنزل كامتياز، والمعاملة الحسنة التي يعامل بها التلاميذ من طرف المعلمات وكذلك الإدارة، وجودة التعليم، الشيء الذي اتضح أثناء الحجر، حيث أنكم كنتم تحرصون على استمرارية التعليم رغم الظروف القاسية، وكذلك تواصل الإدارة مع الآباء باعتبارنا شريك،
ونمثل قوة اقتراحية ونجد الآذان الصاغية. هذا ما جعلنا نختار هذه المؤسسة. شكرا لكم وبالتوفيق إن شاء الله.